السلام عليكم خوتي، j'espère راكم bien. اليوم ان شاء الله فيها vlog. بزاف منكم قالوا لي تروح les événements، ماذا بك درنا les vlogs باش نشوفوا l'expérience تاعك. هكا شوفوا الناس واش راهي les événements، شوفوا l'expérience تاعك، نتعرفوا على الصوالح اللي راهم يديروا في les événements et cetera et cetera et cetera. L'essentiel، اليوم راني رايح، اليوم le 16 نوفمبر، راني رايح ان شاء الله لتيارت، كاين دافاس تاع تيارت. Malgré راه البرد مانيش باغي نانيلي، بزاف اللي انيلاو قالك الثلج في الطريق روح يديسي et tout et tout et tout، mais راني رايح ان شاء الله وفيها خير. انا رايحين لدافاس تاع تيارت le 16 et 17، انا جاي تيارت. السلام عليكم، كيف هذا وين لحقنا؟ جماعة راهم مع التوجاد، الناس راهم في la réception، دوك واحد شوية كيبدا l'événement ان شاء الله حاجة شابه. رانا في دار الثقافة علي معاشي في تيارت. طيب، السلام عليكم. بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. اللهم علمنا بما تنفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما. So, welcome everybody to the DevFest TR 2019. اسموني يونس شافعي، I am GitHub Campus Expert and software engineering student هنا في الجامعة تاعنا تاع ابن خلدون. And اليوم ان شاء الله غادي نديرو what's new in Android. غادي نهضروا على الصوالح pour simple users، غادي نهضروا على الصوالح اللي يسحقهم les développeurs اللي ديفلوبو les applications Android. انا واحد من الناس اللي ديفلوبي les applications Android، غادي نهضر على شوية détails. Next، l'agenda تاعنا comme suivant: غادي نهضروا على Android 10، شتا فيه جديد، غادي نهضروا على Jetpack Kotlin، غادي نهضروا على شي صوالح جديد Firebase، Android Studio، ونكملوا Firebase. DevFest, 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 DevFest. يعطيكم الصحة, صفقوا على روحكم. Bon, والله je suis très désolé ما وجدتش diapos parce que شغل الحاجة يا جيد مانيش موجد diapos parce que normalement الحاجة le plus important هي واش غادي نبارطاجو مع بعضنا, ماشي واش غادي نكتبو ولا. Donc عندي un problème, est-ce que كاين des informaticiens في sécurité, domaine تاع sécurité؟ كاين تاع sécurité شويه, حشمو شوية parce que c'est interdit normalement. عندي un problème والله, خاصني واحد يبيراطي لي فيسبوك. Just said we have prerequisites, prerequisites. Il y a des choses اللي اذا كان ما تعرفهمش غادي تجي صعيبة واحد شوية باش to catch up together, بصح ماشي problème, right؟ اذا كان تعرفهم. The first thing we're gonna need HTML, CSS and JavaScript. اذا كان نعرفوا les trois نافونسيو bien plus vite. اذا كان ما نعرفوش les trois, easy to catch up. ومن بعد we have other post requisites اللي من مورا اللي نكملوا ان شاء الله شتا تروح دير في داركم اذا كان بغيت تخرج بفايده, اذا كان بغيت تروح سير تخرج. هي groupe parce que واحد محال يكون groupe. اسييت نشوف الناس اللي صح امنوا بهذه l'idée parce que au début شوية عيينا وما كانش يبغى يدخل معانا et tout. كانوا صافي ربعه برك هادو اللي امنوا بينا ب l'idée اللي كانوا معانا, ومن بعد الحمد لله pour le moment groupe راه يكبر. السلام عليكم, رانا في ال DevFest تيارت. Vraiment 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 الله يعطيهم الصحة, organisation كلش, même les participants عمروا la salle تما, événement في القمة. وكما راكم تشوفوا فاني الاجواء هنا, الثلج راه في تيارت. ما نقدرش نهضر لداخل parce que علاش راهم كاينين les conférences وكاين les talks تما, ما نقدرش نهضر من يكون لداخل. Vraiment vraiment اللي ما حضرش هذا ال formation, اللي ما حضرش هذا l'événement راطا بزاف, راطا بزاف تما, ما نقدرش نهضر لداخل, c'est pour ça خرجت برا وراني نحكي لكم. À chaque fois غادي كل ما نروح لكاش événement نقدر ندير لكم un vlog, نفهمكم, نوريكم الناس واش راهي تخدم, على الاقل هكا اللي عنده فكرة ولا باغي يبدا ما ياجلهاش الغدوه. C'est bon. دار الثقافة علي عياش بتيارت, صورة الأمير عبد القادر علي عياش مع ابن خلدون تاع ابن خلدون، صورة ابن خلدون. هذه من هذيك la culture تاع les startups. الا اللي intéressé في هذا ال domaine تاع ال disruption, كاين واحد le livre يسموه, كون كاين تخلي مع bon français, يسموه Innovator's Dilemma. Très intéressant, يحكي لك على كيفاش الشركات اللي يبداو les leaders في ال domaine من بعد مع الوقت ماتوا. Parce que جا واحد دار لهم disruption، دار لهم هذاك ال marché. FBA, c'est un exemple. Amazon في ال début شنو دارت؟ خلات third parties، الناس الاخرين يبيعوا في ال site internet تاعهم. حنا c'est un magasin، في ال magasin تاعي نخليك انت تجي تحط صوالح وتبيعهم. Le même produit، انا اليوم نبيع les livres في امازون، انا انت تقدر تجي تحط les livres، انا ندير concurrence معاك. فهمت؟ جينا 25 secondes. كاين نعطيكم exemple بعد ال AI بعد الكتاب اسمه speech to face. ننصح بها تشوف نعطيك la voix، انا غير نهضر هيك تخرج. كاين كيما صرنا ديروا شي والله اسمه speech to face. كاين واحد الصوالح باش نعطيك ديروا impossible تخمم فيها. زيد البارح هاد قال لي تخيل نعطيك تصويره ما فيهاش الفيديو، ما فيهاش الصوت. وفرها هذا يقول لك دابا كي انا جبت الصوت كاع داروا هاد المره هيك، يعني كنت يعني كان النقطه هذيك تاع هنايا même ما كنتش نديروها، كان داروا ما كنتش نديرها اصلا. Mais كنت ندير كاين واحد limite غادي تتخلط، غادي تتخلط ماشي واحد ما تتخلطش. وحط l'affaire تاع l'informatique. Turing عندها حط باش دار machine Turing، وكاين حاجه اسمها test de Turing. Test de Turing هذا شنو؟ تعرف باللي هنا vraiment لا machine فاتت ال test، تعرف باللي رانا راها تخمم. Test شنو هو ال test؟ اللي ما يعرفوش ال test اش نديرو؟ نهضروا مع زوج، نهضروا مع ميكرو، نهضروا مع بنادم تاع بصح. انا نجي نهضر، لازم ما نفرقش بين شكون هو الميكرو وشكون هو البنادم تاع بصح. كون ما نفرقش عطي الميكرو وراح يطلع. هذا هو اسمه ال test. Déjà صراحه c'est bon جماعه؟ Questions؟ Bon, ça a été cette présentation. Donc, pour la deuxième présentation, c'est على ideations.